4 ግንቦት ድሙቕ መደባት በመውዳብ መበሳሳን 5 ዓመት ናጽነት ብልዑል ሓበን ጸንቢሎም ኣብቲ ኣጋጣሚ ዕድመ ዝተገብረሎም ከንቲባ ከተማ ጋርዲናን ካልኦት ተወከልቲ ከተማታት ሎስ አንጀለስን ከባቢያን ንጽምብል መበሳሳን 5 ዓመት ናጽነት ኤርትራ ኣፍልጦ ዝህብ ወረቐት ምስክር ንማሕበረኮም ኣረኪቦም እቲ ጽምብል መንእስያትን ህፃናትን ብዘዳለዎ ግጥምታት ንባንዴራ ኤርትራ ዝውክል ናይ መድረኽ ድራማ ከምኡውን ንኩሎም ብሄራትና ዘንጸባርቕ ባህላዊ ትልሂት ማዕሪጉ ነይሩ ማሕበረኮም ኤርትራውያን ኣብ ሳስካቱን ካናዳ ብ23 ግንቦት ብቐንዱ ኣብ ምውርራስ ባህልን ክብርታትን ዘተኮረ ድሙቕ ጽምብል ከም ዘካየዱ ካብቲ ቦታ ዝበፅሓና ሓበሬታ ኣፍሊጡ ኣብዚ ወረስቲ ሕድሪ ቆልዑን መንእስያትን ንብሄራት ኤርትራ ዝውክል ባህላዊ ጾታታትን ኣልባሳትን ዘቕረብሉ በዓል ዕድመ ዝተገበረሎም ሰብ መዚ ተረኺቦም ነይሮም ኣብ መወዳእታ ተሳተፍቲ ንመላ ህዝቢ ኤርትራን ንጀጋኑ ሓይልታት ምክልኻሉን የውሃኖኦም ገሊጾም بتمساسالي أبس فلالي هاجرات زنور إيرتراوان تنعتنا وحسنا بزبل تيمام بل 35 عام تنبلنا زنت بخبز بله هاجراونن معرجن تنبيلام ككبتو زبز احنا حبريتار سيما اسمرهم ملك الزبزاب أو واحدات الله جرمسكل جرسجير كوربوي بزي مسارات إيرتراويان نبرتي شودان كم وترو حدنتهم بمدلدال أم السجار توفتات أبركتهم أو هاجراون صد كم زعززو ببكتهم أبزود جبوت إنبلات هالرجاجيز ኣብ ከተማ ስቶክሆልም ኣብ ዝተኻየደ ጽምብል ፈጻሚ ጉዳያት ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ሃገራት ስካንዲኔቪያ ኣቶ መሐመድ ዓሊ መሐመድ ስዒድ ንመላእ ህዝቢ ኤርትራን ሓይልታት ምክልኻሉን ዮሐና ድሕሪ ምባል ናጽነትና ብመሪር ቃልስን ረዚን መስዋዕትን ዝተጨበጠ እምበር ከም ገጸ በረኸት ዝተዋህበ ስለ ዘይኮነ ብልዑል ወኒ ምጽምባልና ዘምሕረልናን ዘሕብንናን ከም ዝኾነ ኣረድዮ أبو مبارا وهادي شماغل هاجراو بعلات أتو عالم تخلق رجش بوغانو هزبي إرترا بحيالن تهديدن كيف ذهلن كيف بركخن كلن ثناو مسوعات غفيلو نابزي تزفو مدرخ كم زبز حب متكاس حجون صنعتنا أي وحسنا قبل قليسو أتو عالم أسعيبو بيثنا زتسمي إرتراوي ماكل أبشودن نمهناز تبقصات جميل كم زلب بمحبار نزل معوات نفسه كف إرتراوي غنزباوي أباركتو خقبر توسينو كم زلو أغنزيبو أبت صنبل أب شودن توليدهم أب كلبات كعس أجري تهاجر سمم ناقول حزمة زلو أبلات حريت جان تقعس أجري إيرترا زخون من أسيات مسهز بك اللي ينكلو هبوب إيرتراوي شودنا وتصوات هاي كلب ليفربول ألكسندر إيسا كاب عد إنجليز بفيديو نايوهنا ملقتا محلالي فوم بتمساسالي إيرتراويان نبرتي كتماتات النروي أبزو الدبو صنبلات حلافي قنصلاو قدات أتو يمان قبرك كيدان أبزس معقال نترجمن أقدا سنة نايتي بعل بمجلاز هزبي مسوعات كفيل زجبت أو متوفيتات أحلفو كيهبن أب حدنتو كتصنعن أزخاخيرو بخالو قندما إيرتراويان نبرتي أنغولا غانا غيني كوناكرين سراليونن بستفر لي مسان الأوتات مبل 35 عامت صنبل ناصنت كم زبعلو ككابتو زبصحنا حبريتا أفليتو أب كتما لواندا أنغولا نورحي زغصل سبورتاو نطفتات كمون بهلاو مرئيت تصاون تخكايدن كلو بعسران 3 قومبت لما لعل كلتا شح زيغاتات أبسترخبلو دمو صنبل تقايدو إذا كان زيلن كله أب حبرات منغستات أمريكا كتماتات أتلانتا سينسيناتي سنت جوزيف كانساس سيتي سنت لويس سيفولس إنديانابوليس سيو سيتي ديموين لويفل ديتون كولومبوسن زنبر إيرتراويان سمز أمريكا استرخبلو معروق سنسرعات وديبام إثي صنبل نخلن بهيراتنا بزوكل ألباساتن تلهيتاتن كمون نقلعون من أسياتن مسهاجرمن مننتومن بزلالن زت أساسرن مدبات استسنيا ينيرو أبتي صنبلات وصافينيتات أعروخ إيرترا نا يوهانا ملغتي كم محلال فنكلو أبتن زنبرلن هجرات تمهيرهم كاب كوليج استمرقون نا كلاي درجات مهرتهم زازم تمهارو دما ممرقتا تغير الله جنفر تمرت زوبا ماكل أب عمته تمرت 2025 أمانغو تمهارو ماكلاين كلاين درجة بيت تمرت فكايدو زنحة ودرات تمرت وقتعن مدرن لو معسران جاعتن قنبت أبا درش هاكو سيئة تزازيمهم أتو ددر بقعات قوانقوا كبن مبال رسامة من براخ حساب كابن نطور ناي مقلاس كلات المعبال كمون ناي متنعتن بابن بهاقن محدارن محيالن زعلميهم
ኣብቲ ጨንፈር ሓላፊ ባህሊ ስፖርትን ጥዕናን መምህር እስጢፋኖስ ገብረ ሐዋርያት ኣብ ዘስምዑ ቃል እቲ መደብ ኣካልን መቐፀልታን ናይቲ ብቕዓት ተምሃሮን ትምህርትን ከምንባል ዝካየድ ፃዕሪ ከም ዝኾነ ብምጥቃስ ጎኒ ጎኒ እቲ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ዝካየድ ዘሎ ዘይሕለል ፃዕሪ ተራ ወለዲ ክዓዝዝ ተላብዮም ሚኒስትር ትምህርቲ ዶክተር ሓሊማ መሐመድ ብወገና ነቲ መደብ ብምጓስ ተምሃሮ ዓጢቆሞ ዘሎ ፍልጠት እናተወራረሰ ንክስጉም ተራ ኣብያተ ትምህርትን መምህራንን ክብክብል ፀዊዓ ኣብ መወዳእታ ሓላፊ ጨንፈር ትምህርቲ ዞባ ማእከል መምህር በላይ ሃብተጋብር